هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الخليل القريب الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد البائد الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت حي القيوم الواجد الماجد الواحد السماد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الزاحر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف ملك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامي الغني المغني الماني الدار النافي النور الحادي التقي الباحث الوارد الرشيد الصبور هو الله هو الله هو الله الذي لا إله إلا هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الخليل القريب
الواسي الحكيم الودود المجيد البائد الشحيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت حي القيوم الواجد الماجد الواحد السماد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الزاحر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم اللفو الرؤوف ملك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجميل الغني المغني الماني الدار النافي النور الحادي القفي الباحث البارد الرشيد الصبور هو الله هو الله هو الله الذي لا إله إلا هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم اللطيف الخبير الحليم هو الله الذي لا إله إلا هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار